وعدتك أن لا أعود وعدت، وأن لا أموت اشتياقا وعدت مرارا، وقررت أن أستقيل مرارا ولا أتذكر أني استقلت. لخاي بيوتنا مدمرة، نحن ليش رجعنا على سوريا؟ والله علمي علمك، بدك تسأل عمر، مو هو اللي اقترح علينا نرجع على سوريا؟ نحن بدنا نبلش من تحت الصفر، بس هالمرة غير. هالمرة رح نبلش نأسس ونعمر في سوريا، يعني في بلدنا نحن. تمام، ما اختلفنا، بس هذا الشيء بده وقت كتير. دخيلك شو بده وقت؟ سنة، سنتين، ثلاثة، لك 4 و5 كمان، بالأخير رح نستقر ونرتاح. الصراحة صح كلامك، لأنه إذا أنا وأنت وأنت والعالم والشباب ما رجعت فالبلد ما رح تتعمر. نحن لازم نرجع، ونحن الشباب لازم نبنيه. يا سيدي صحيح كلامكم، بس الدمار كبير، يعني لازم كل ولادها ترجع، المهندس والدكتور والمعمرجي والمستثمرين كلهم لازم يعمروا البلد. يا عيني عليكم، أصلا هذا هو الكلام والتفكير لازم يكون عند كل السوريين. يا أهل حلب، يا من كتبتم بالدماء الزكية سطور المجد، ونسجتم من الصبر أشرعة الإقدام، وصغتم من عرق الكفاح قلائد العزة والرفعة. نلتقي اليوم